الرجاء، الروح، الحب، اللي بغيتي، الامال، فيها كل شيء. الرجاء البيضاوي، التاريخ والجغرافيا. وفينا الخو، نتمناهم الله باش تكونوا بخير وعلى خير. على كل حال في الفيديو ديال اليوم الدراري وزاهيه ديال بصح غنهضروا في شلابك ومواضيع. في البدايه غنهضروا على قرعه دوري ابطال افريقيا وحظوظ فريقنا الغالي في التاهل ان شاء الله للربع النهائي. وقبل ما نبداو الخوت ما فيها باس نذكركم بالمجموعات الاربعه اللي مشاركين على بركه الله. في المجموعه الاولى كيتواجد كل من الوداد البيضاوي، بيترو اتليتيكو، شبيبة القبائل، وفيتا كلوب الكونغولي. اما بالنسبه للمجموعه الثانيه كاين الاهلي، ماميلودي سانداونز، القطن الكاميروني، والهلال السوداني. اما بالنسبه للمجموعه الثالثه تواجد فيها الحبيبه معلم، فريق الرجاء البيضاوي، حوريه كوناكري، فريق سيمبا التنزاني، وفايبرز الاوغندي. حصان الاسود الخوت هذا الله يسر منه، الا ما صفيناش لي دابا مصيبه كحله. المجموعه الرابعه والاخيره ترجي، الزمالك، بلوز داد، واخيرا المريخ السوداني. وبعجاله الاخوان ما فيها باس نهضروا على المجموعه اللي فيها فريق الرجاء البيضاوي. شحال من واحد غيقول لك اسهل مجموعه، وهي انا راه تيقتك، مجموعه ملغومه ما تعرفش شكون غيقدر يتكاليفا منها. سيرتو فريق الرجاء البيضاوي باقي ما دارش ميركاتو، يعني الفريق كامل النيفو ديالهم ومتكافئ اصاحبي. فايبرز رقصات مازيمبي، يعني شنو الفرق؟ راه تقدر انت تربحك، كنظن عادي هادشي. سيرتو الا ما درناش ميركاتو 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 ضروري. والمشكل الكبير هو اننا غنواجهوا واحد الفرق وباقا كتلعب في عصر الموحدين والمرابطين اصاحبي. فرقه كتلعب الماتش ديالها مع الوحده والجوج و12 ديال النهار، درجه الحراره 39. اش غتسنى منا؟ يعني راه غنلعبوا على واحد المستوى اللي ما يمكنش. اون بليس الخوت والطراجي ما يمكنش، خاصك تشد الطريق قبل الماتش ب4 ايام 5 ايام باش يلا تجيب نهار الماتش تجي لابس نيش من المطار. وعلى كل حال الخوت نتمناهم الله خير، مي احنا راه كنا كنعرفوا باللي الخصوم ديالنا راه ما عادياش. حوريه كوناكري راه قدرت تفوق علينا العام اللي فات ب2-1 ونتيجه واداء حقيقه. لعبونا مع جوج ديال الصباح، واش هادو تسطاواد ولا شنو؟ وقبل ما ننسى راه ما فيها باس الدراري، راه فريق الرجاء البيضاوي ان شاء الله غيتأهل، ولكن الموضوع ديالنا ماشي هو التأهل. الموضوع هو انه خاص ميركاتو باش تقاد الفرقه، خاصينك واحد اللعابه اللي في واحد المراكز ديال الخصاص باش تقدر تنافس. سيرتو هاد العام كنظن باللي كلشي بين يدينا، باقي كلشي يلاه بدا. ودابا الخوت ما فيها باس ندوز الوديات فريق الرجاء البيضاوي. حقيقة من بعد ما كان دوري بالامارات تانولا لواحد الاسباب اللي كنا عارفينها، دزنا قلنا كاين واحد الماتش اخر مع نادي اشبيليا اللي بطالب من فريق الاسباني العزيز البدراوي. المشكل خرج لك اسيدي اورجو هاد البلان، وخرج لنا عاوتاني بلان اخر مع نابولي الايطالي. كيفاش البلان؟ سيدي البلان وما فيه هو فريق الرجاء البيضاوي كيدرس العرض المهم بالنسبه لي. فريق اشبيليا سيدي بغى يتكلف بكل شيء فريق الرجاء البيضاوي. نابولي في العرض ديالو قال لك اسيدي غنعطيكم واحد النسبه من الارباح ديال، يعني من العائدات ديال بنادم اللي غيدخل يتفرج في الماتش، وكنظن 90% غادي تدور لوجهه الايطاليا. واما بالنسبه للموضوع الثالث، موضوع حساس وحساس بزاف. شكون هو هذاك اخويا زكريا الوردي. حقيقه من بعد ما فسخ اللاعب زكريا الوردي العقد ديالو مع فريق الزمالك المصري، حنا كاملين شفنا الحاله اللي ولا في هذاك السيد وما تبغاش لعدوك اصاحبي. واش غنقول لكم الخوت، الله يدير شي تاويل ديال الخير. غا هو بيناتنا من منظور ديالي الشخصي كنشوف باللي الدري راه غير غنضيعوا فيه، ما فيها باس نرجعوه. الا جينا على الاغلاط وراه بزاف ديال اللعابه غلطوا وكيرجعوا يعني عادي، وعلى راسهم انا زنيتي وكنا عارفين البلان اللي دار لينا في نهايه الموسم اللي فات. وعلى كل حال الخوت كنظن باللي الدري مازال صغير 23 سنه ومازال فيه بزاف ما يعطي. وبالخصوص داك البوست حنا محتاجين واحد اللي بديك الكاليتي. حنا ما غنساوش الدراج دوز معنا، يمكن طرا الاغلاط بنادم كلاليه دماغه، راك عارف عقل الصغار وصافي الخوت هذا ما كان.
ولكن ما خاصناش نساو الدري اش دوز معانا وشحال من لقب حقق معانا، والاهم من هادشي كامل هو ستيل دو جو ديالو ديال فريق رجاء البيضاوي. انا شخصيا كنتمنى باش نعاودو نشوفوه في الرجاء. حتى نتوما غيكون عندكم راي اخر، وكيف قال السلامي اللي غلب يعفى الخوت. وعلى كل حال الخوت حتى لهنايا وغيصالي لا فيديو ديال اليوم، والله ما سخيت بكم، ما هادشي اللي جاب الله في القفيفه اليوم. على كل حال الخوت ما تنساوش ابوناو عند خوكم رجاوي حتى الموت، وديما رجاء.